جديد في حصة جديدة من حصص التحضير البكالوريا 2021، دائما مع سلسلة الأسئلة الشائعة لوحدة التركيب الضوئي، السلسلة أو المجموعة الثانية من الأسئلة. بعد ما انطلقنا في الحصة السابقة لمجموعة من الأسئلة، ننطلق الآن إلى مجموعة ثانية من الأسئلة الشائعة والمنتشرة والتي لها علاقة بتمارين مادة أو وحدة التركيب الضوئي أو آلية تحويل الطاقة الضوئية إلى طاقة كيميائية كاملة. السؤال الأول في هذه المجموعة: ما هي آلية انتقال الإلكترونات في السلسلة التركيبية الضوئية؟ بالنسبة إلى الآن، السلسلة التركيبية الضوئية يتم فيها نقل الإلكترونات التي تم تحريرها بعد الأكسدة الضوئية للبي اس 2 والبي اس 1 والتحلل الضوئي للماء والمستقبل النهائي والناط بي بلس. الإلكترونات آليا تنتقل وفق آلية مهمة جدا، وهي من كمون أكسدة وإرجاع معين إلى كمون أكسدة وإرجاع آخر، بحيث أن أي جزيئة لها القدرة على فقد إلكترون وبالتالي فيصبح لها كمون أكسدة، هذه الجزيئة لا تبقى بوضعية مؤكسدة وإنما لابد من إرجاعها. عند إرجاعها تكتسب كمون يسمى بكمون الإرجاع. محصلة الكمونين تسمى بكمون الأكسدة والإرجاع وتعتبر قيمة ثابتة بالنسبة لهذه الجزيئة مع الانتقال الآن للإلكترونات من كمون أكسدة وإرجاع معين إلى كمون أكسدة وإرجاع ثاني، أو من جزيئة ذات كمون أكسدة وإرجاع إلى جزيئة ذات كمون أكسدة وإرجاع آخر، يخضع لضوابط ولا يتم بشكل عشوائي. الضابط الأول: إذا تم نقل الإلكترونات من كمون أكسدة من جزيئة ذات كمون أكسدة وإرجاع مرتفع إلى جزيئة ذات كمون أكسدة وإرجاع منخفض، آليا أثناء الحركة والانتقال تعمل الإلكترون من إلى في المسار تاعه، في الانتقال تاعه هنا لابد من الجزيئة ألف والجزيئة باء، هذه ذات كمون أكسدة وإرجاع مرتفع وهذه ذات كمون أكسدة وإرجاع منخفض. إذا انتقل الإلكترون بهذه الطريقة، هنا لازم الإلكترون في هذه الحركة هنا لازم الإلكترون في هذا المسار لازم واش يصير؟ يزود بطاقة. لازم الإلكترون هنا نعطولها طاقة، احنا عندنا من بي اس 2 إلى البي اس 1 عندنا نواقل إلكترونات الطابعة بروتينية. معناتها الآن الإلكترون إذا مشى بهذه الحركة لازم هنا واش غادي نعطوله؟ طاقة، وهذه الطابعة بروتينية ما تقدرش تعطينا طاقة وليست مصادر للطاقة. على هذا الأساس تعتبر هذا الانتقال من مرتفع إلى منخفض باكتساب طاقة يعتبر فرضية خاطئة. لماذا؟ لأن لا توجد مجددات للطاقة أثناء حركة ومسار الإلكترون. فماذا وجد على مستوى النظام الضوئي؟ إذا جينا لسلسلة تغيرات كمون أكسدة والإرجاع، عندنا كمون أكسدة وإرجاع منخفض، وهنا عندنا كمون أكسدة وإرجاع مرتفع، هذا سلم كمون الأكسدة، وعندنا القيمة الوسطى. عندنا البي اس 2 موجود في هذه النقطة، والبي اس 1 موجود في هذه النقطة من حيث قيمة كمون الأكسدة والإرجاع. الأنظمة الضوئية والنواقل الإلكترونات موجودة في هذا المستوى. إذا بالنسبة لنا الآن البي اس 2 إذا مد الإلكترونات من لهنا معناتها غادي يمدها من ماذا؟ من مرتفع إلى منخفض. إذا لازمنا واش؟ شو قلنا؟ تزويد بالطاقة، وهذا خطأ ما يتمش. علاه؟ لأن النواقل هذو ما عندوش قابلية باش يمدوا إلكترونات. الفرضية واش هي؟ أو العملية اللي قام بها النظام الضوئي واش هي؟ لما سقطت عليه الفوتونات الضوئية واش دار؟ قام بتغيير كمون الأكسدة، ماشي بلاصته ماشي مكانه، هذه نهضر على قيم كمون الأكسدة والإرجاع. غير من قيمة كمون الأكسدة والإرجاع بي اس 2 بحيث أصبح منخفض عن ماذا؟ عن البي اس 1. بالوضعية هذه يبدأ الإلكترون ينتقل ويتحرك وشي يدير؟ يحرر
طاقة. علاه؟ لأن الإلكترون هذو اللي يخرجوا أصلا غني بالطاقة. معناتها الآن طريقة وآلية انتقال الإلكترونات التي تسمح بإتمام تفاعلات السلسلة التركيبية الضوئية وهي ما يلي: تنتقل الإلكترونات من كمون أكسدة وإرجاع منخفض إلى كمون أكسدة وإرجاع مرتفع. واش دير؟ محررة طاقة. إذا هذه هي الآلية المدروسة الآن، واللي بالنسبة لنا احنا تسمح بحركة الإلكترونات، أي أن الإلكترونات تنتقل من كمون أكسدة وإرجاع منخفض إلى كمون أكسدة، إلى جزيئة ذات كمون أكسدة وإرجاع. إذا من كمون أكسدة وإرجاع، من كمون أكسدة وإرجاع منخفض إلى كمون أكسدة وإرجاع مرتفع، بشرط واش هو؟ تحرير طاقة، وهو تحرير طاقة. نجو الآن للسؤال الثاني: حدد الفروقات بين أصبغة مركز التفاعل والأصبغة الهوائية. إذا جينا لنظام ضوئي، مهما كان نظام ضوئي PS2 أو PS1، هذا النظام الضوئي قلنا عبارة عن جزيئات بروتينية، معقد بروتيني يحتوي على أصبغة يخضرية. هنا غشاء الكويس، وهذا نظام ضوئي PS فوتوسيستم، سواء كان A أو 2. واش نعرفوا عن النظام الضوئي؟ فيه واش؟ مركز تفاعل. مركز التفاعل تاع كل نظام ضوئي فيه جزيئتان من اليخضور ألف، جزيئتان من اليخضور ألف. أما الجزء الثاني يحتوي على أصبغة تعرف بالأصبغة الهوائية. الأصبغة الهوائية اللي فيها جزيئات اليخضور ألف وجزيئات اليخضور باء، بالإضافة إلى أشباه الجذرية. إذا لاحظت معي مليح ستجد أن الأصبغة الهوائية، الأصبغة الهوائية مكونة من مئات الأصبغة اليخضرية زائد عشرات أصبغة أشباه الجزري. هذه الأصبغة شكون؟ الهوائية. أصبغة مركز التفاعل مكونة من ماذا؟ من جزيئتان من اليخضور ألف فقط. إذا مكونة من جزيئتان من اليخضور ألف. صح، هذه معلومة رقم واحد. الفرق الأول، الفرق الأول في العدد. الأصبغة الهوائية فيها أصبغة اليخضور ألف وباء بالمئات، وأشباه الجذريين بالعشرات. مركز التفاعل يحتوي على جزيئتان من اليخضور ألف فقط، يحتوي على جزيئتان من اليخضور ألف من حيث العدد. أصبغة مركز التفاعل تمرر الطاقة اللي هي الفوتونات الضوئية، تمررها إلى بعضها البعض كما هي دون فقد إلكترونات، دون فقد إلكترونات. معناتها الآن الأصبغة الهوائية تعمل على تمرير الطاقة دون إلكترون، وتعمل على تمرير الطاقة دون الإلكترون. دون ماذا؟ دون الإلكترون.
أما أصبغة مركز التفاعل فكل نظام ضوئي يفقد إلكترون غني بالطاقة. إذا وش نقدر نقول الآن؟ الفرق الآن الموجود بين أصبغة مركز التفاعل من حيث الأداء اللي هو الإلكتروني، سنجد أنه أصبغة مركز التفاعل وتعمل على فقد ماذا؟ إلكترونين غنيين بالطاقة. معناتها الآن أصبغة مركز التفاعل تحرر إلكترونات غنية بالطاقة، عكس الأصبغة الهوائية التي تمرر الطاقة دون إلكترون. أصبغة مركز التفاعل عددها 2 من الجزيئتان اللي ياخذوا الألف. الأصبغة الهوائية فيها مئات الأصبغة اليخذورية زائد عشرات أصبغة أشباه الجذري. إذا هذه أهم الفروقات بين الأصبغة مركز التفاعل والأصبغة الهوائية، بين أصبغة مركز التفاعل والأصبغة الهوائية. نجي الآن للسؤال الثالث. بمعادلات كيميائية حدد مصير الإلكترون أو الإلكترونات الناتجة عن الأكسدة الضوئية للPS2 والPS1. كنا نعرف أنه غشاء الكويس يتم فيه حركة للإلكترونات نظرا لوجود ماذا؟ لوجود الأنظمة الضوئية ووجود معطي أول ومعطي ثاني ومستقبل أول ومستقبل ثاني ووجود نواقل للإلكترونات T1 T2 و T3 و T فتحة 1 و T فتحة 2 ووجود مستقبل نهائي اللي هو النات بي بلس. وهذه كرية مذنبة فيها F0 وفيها F1. F0 هو الممر المحفز وF1 هو المواقع الفعالة للأنزيم. عند سقوط الفوتونات الضوئية الPS2 أو ما يعرف ب P680 وهذا يعرف ب P700. الفرق بين 786 و 680 أنه هنا طول الموجة الممتصة أقصاها 700 وهنا طول الموجة الممتصة أقصاها 680. على هذا الأساس PS2 يكمل فقد أو امتصاص الفوتونات الضوئية قبل PS1، ما يستدعي أن PS2 يفقد قبل PS1. هذا لضمان أن PS1 لا يستطيع فقد إلكتروناته إلا إذا ضمن وجود مجدد للإلكترونات. تفقد الإلكترونات من PS2. هنا PS2 عندها الأنزيم المحلل للماء يعمل ذاتيا على التحلل الضوئي للمحفز الأنزيم للتحلل الضوئي للماء. يعطينا 2 إلكترون تجدد زائد 2 H بلس زائد نصف O2 يخرج كغاز منطلق. الإلكترونات الآن إذا لاحظ الإلكترونات تاع الماء جددت PS2. الإلكترونات اللي تروح هنا يسحب ويجذب 2 بروتون، يعني تي 1 هو عبارة عن بروتين سطحي خارجي متعادل لما يكتسب إلكترونين يولي مشحون بشحنتين سالبتين، بالتالي يسحب بروتونين من الحشوة، بالتالي يمرر الإلكترون إلى T1 ولكن بالنسبة للبروتون لا يمرر إلى T1 وإنما يضخ من طرف T1 إلى تجويف الكويس. بعد ذلك تمرر الإلكترونات إلى T فتحة أو T3. في الوضعية هذه يكون PS2 أو PS1 تكتملت أكسدته ضوئيا ويفقد إلكترونين، وهذا ما يسمح بتجديد إلكترونات PS1 بدون طاقة. ناد بي بلس زائد 2 بروتون زائد 2 إلكترون يعطونا ناد بي H بلس لأنه يجمع كيمو ضوئية. البروتونات المتراكمة تخرج عبر التجويف تحفز كرية المذنبة تعطينا فسفورات ADP يعطينا PE زائد ATP زائد P يعطينا ATP. هذا رسم تخطيطي توضيح الرسم التخطيطي وظيفي. الآن واش قال لك بمعادلات كيميائية؟ هذه الرسومات أو هذا الرسم ترجمه إلى معادلات كيميائية. على هذا الأساس نروح للسؤال الثالث الآن. هذه المعادلات المترجمة والمفسرة
ما حدث على مستوى غشاء الكويس. الإجابة عن السؤال السؤال الثالث تسمى بسلسلة تفاعلات المرحلة الكيموضوئية. سلسلة تفاعلات المرحلة الكيموضوئية. عندنا أول شيء عندنا 2 PS2 2 PS1. عندنا نات بي بلس كمستقبل، وعندنا الماء كمجدد الإلكترونات PS2. لما تسقط فوتونات ضوئية على PS2 بوجود الضوء، واش غادي يولي عندي؟ يولي عندي 2 PS2 بلس، والبعض يكتب نجمة علاه؟ أنه بالوضعية المؤكسدة زائد ماذا؟ 2 إلكترون غني بالطاقة، وهذا اللي خرجوا من مركز التفاعل. هنا الماء عندك الأنزيم PS2 عندها الأنزيم أو المجموع المعقد البروتيني تاعها فيه الأنزيم المحلل الماء، يحفز إمادة وتحليل الماء بوجود الضوء زائد أنزيم. واش غادي يعطيني؟ 4 إلكترون زائد 4 بروتون زائد أكسجين كغاز منطلق. من هذو 4 هنا نحتاج فقط ماذا؟ نحتاج 2 إلكترون تجدد وترجع PS2، تجدد وترجع PS2. PS1 يفقد كذلك في وجود الضوء. واش يعطيني هنا؟ يعطيني 2 PS1 بلس لأنه مؤكسد، 2 PS1 بلس الذي يعتبر مؤكسد زائد 2 إلكترون غني بالطاقة. هنا كاين نقطة نظام. البعض يتساءل كيف أنت عندك نظام ضوئي يتدل على نظام سلسلة تركيبية ضوئية واحدة، نظام ضوئي واحد PS2 أو PS1، كيف هنا كاتب زوج 2 PS2 2 PS1؟ هناك رقم 2 ليس المقصود به جزيئتان من النظام الضوئي الأول أو من النظام الضوئي الثاني، وإنما في النظام الضوئي واش لقينا؟ لقينا بلي كاين أسفل مركز التفاعل هي اللي تفقد إلكترونات، هي اللي غادي تتأكسد، وبالتالي المقصود ب 2 PS2 جزيئتا اليخضور ألف لمركز التفاعل للنظام الضوئي الثاني. 2 PS1 جزيئتا اليخضور ألف لماذا؟ جزيئتا اليخضور ألف لمن؟ للنظام الضوئي الأول، هي اللي غادي تفقد إلكترونات. إذا بالنسبة لنا الآن إلكترون كي يوصل للتي 3 كما شفناه قبيله واش غادي يدير؟ يوصل بدون طاقة، بالتالي هنا غادي ندو الإلكترون بدون طاقة، ندو الإلكترون بدون طاقة، يعمل على تجديد PS1. نات بي بلس زائد 2 إلكترون. منين جبنا هاد الإلكترونات؟ هنا دينا الإلكترون كامل بالطاقة تاعها، لأنه على مستوى تي فتحة 1 زائد تي فتحة 2 لا توجد مضخة، لأن المضخة هي تي 2 اللي تضيع الطاقة. هنا ما عندناش مضخة الأش بلس أو مضخة لأي عنصر آخر، وبالتالي واش يولي عندي؟ يولي عندي ناد بي موان على موان زائد 1 ناقص 2 زائد 2 اش بلس يعطيني ناد بي اش بلس. إذا هذه سلسلة تفاعلات المرحلة الكيموضوئية أو ما تعرف بالسلسلة المحددة لمصير الإلكترونات الناتجة عن الأكسدة الضوئية PS2 PS1، الأكسدة الضوئية PS2 PS1 أو ما يعرف بسلسلة تفاعلات الأكسدة الضوئية. هذا بالنسبة لي السؤال الثالث. نجو الآن للسؤال الرابع. حدد سلوك غشاء الكويس تجاه البروتونات. سلوك غشاء الكويس
اتجاه البروتون. لاحظ معي الآن في المعطيات تاعنا عندنا منحنى بياني يبين هذه التفاصيل. هنا عندنا تركيز ال H+ في الوسط الخارجي. علاه؟ هنا وضعنا كويسات. وضعنا كويسات، معلق كويسات، ما دام معلق كويسات معناتها الآن الحشوة غير موجودة، الحشوة عفوا نعم معلق كويسات الحشوة غير موجودة، ولكن أضيف إلى الوسط ال ADP والنات PH H+. إذا الوسط هنا فيه ADP زائد PE زائد ناد PH H+ اللي هو مستقبل الإلكترونات، والبعض الناد PH H+ هذا يكتبوه على شكل ماذا؟ يكتبوه على شكل RH H+ أو يكتبوه على شكل TH H+، وهذا منطقي مقبول. علاه؟ أنه يعتبر مستقبل إلكترونات أو يستقبل الإلكترونات، ويعتبر ناقل بروتونات أو نقل بروتونات إلى من على مستوى الحشوة. كان عندنا تركيز مرتفع لل H+. خلاص، هذه فترة ظلام. H+ وين كان؟ كان في الوسط الخارجي. لما شعلنا الإضاءة أو فترة الضوء حدث هبوط شاقولي لتركيز ال H+. بعد رجعنا الظلام حدث واش؟ خرج بالشكل هذا. إذا بالنسبة لنا الآن إذا لاحظت المعطيات في الظلام كان تركيز H+ مرتفع، بعد في الظلام سرعان نرجع إلى حالته الطبيعية، ولكن في الضوء واش لاحظ؟ نقص ال H+. لما نقص ال H+ وين راح؟ أين ذهب ال H+؟ آليا دخل إلى الحشوة. عبر ماذا؟ عفوا دخل إلى تجويف الكويس. عبر ماذا دخل؟ لاحظ الدخول، دخول سريع وقوي، الزاوية قائمة تقريبا. الدخول السريع والقوي لل H+ دلالة على وجود واش؟ نقل فعال. خروج هنا الخروج تدريجي وبطيء معناتها ظاهرة الميز. نقل فعال عبر ماذا؟ عبر T2. الميز عبر ماذا؟ كرية مذنبة. معناتها الآن إذا لاحظنا من خلال المعطيات سنجد أن غشاء الكويس واش نقولوا عليه؟ نفوذ لل H+ في الاتجاهين. نفوذ ال H+ في الاتجاهين. واش معناتها؟ معناتها يدخل دخول، معناتها كاين دخول وكاين واش؟ خروج. دخول بنقل فعال، خروج بالميز نقل غير فعال. عبر ماذا دخل؟ عبر المضخة T2. وهنا عبر ماذا خرج؟ عبر الكرية المذنبة، تحديدا عبر F0. إذا بالنسبة لنا الآن كسلوك لغشاء الكويس تجاه البروتونات، البروتونات لها دورة، لها ماذا؟ دورة. علاه هنا المنحنى، لاحظوا معي، علاه المنحنى هنا استقر، ما هوش الصفر، استقر عند قيمة معينة تقريبا 25% وحبس. علاه؟ لأنه هنا حدث ماذا؟ دورة، الضوء متوفر، معطيات متوفرة، معناتها الضخ يتم عبر الكرية عفوا T2. الضخ يتم عبر T2 لأن لا طاقة موجودة نظرا لحركة الإلكترونات عبر السلسلة التركيبية الضوئية. والكرية المذنبة شدير راه كاين تراكم لل H+، كاين فرق في تركيز ال H+، يخرج ال H+ عبر F0 تحديدا الكرية المذنبة. معناتها الآن ال H+ عنده دورة، يدخل عبر T2 ويخرج عبر كرية مذنبة. إذا دخول وخروج، دخول عبر نقل فعال عبر المضخة T2، الخروج وفق ظاهرة الميز عبر الكرية المذنبة. إذا هذا فيما يخص سلوك غشاء الكويس تجاه ماذا؟ البروتونات. الآن نرجع للمعطيات تاعنا.
هنا في فترة الظلام، في التمرين هذا تاعنا، في فترة الظلام لوحظ أنه في الفترة هذه رغم الظلام تشكل الATP. إذا لاحظنا بالATP تشكل، صح، في الضوء تشكل ماهوش مشكل، أن علاه عمل كويس وكويس عمل ويحتاج إلى الضوء. علاه في الظلام تشكل الATP، معناتها كاين شروط أخرى من غير الإضاءة، وبالتالي تعتبر الإضاءة عامل غير أساسي في شروط تشكيل ATP، وإنما توجد شروط أخرى في تشكيل الATP. إذا نجاوب الآن على السؤال الخامس. إذا السؤال الخامس واش قال؟ ما هي شروط تركيب الATP؟ يجوز السؤال رقم 5. شروط تشكيل الATP على مستوى الكويس. أول شرط ما دام ATP سينتاز، أول شرط لازم توفر وهو توفر ماذا؟ المادة الأولية أو المادة الأساسية أو السبسترا اللي هي الADP زائد P. ثاني شرط لازم يتوفر وهو أن الATP سينتاز إذا تم تخريب المواقع الفعالة للأنزيم، هل يقدر الأنزيم أنه يعمل والمادة الأساسية تثبت؟ إلا. إذا على أساس أنه أنزيم لابد من سلامة الأنزيم اللي هو سلامة الكرية المذنبة. الثالث الآن إذا لاحظت معي مليح وجدنا باللي علاه الأش بلس دخل إلى داخل التجويف، علاه الأش بلس دخل إلى التجويف. إذا عندي تراكم الأش بلس، بالتالي لما يتراكم الأش بلس بي أش ينقص يولي بي أش حامضي، وهنا وسط خارجي نقص الأش بلس. لما نقص الأش بلس برا وزاد الداخل، واش معنى هذا الكلام؟ معناتها يوجد فرق في التركيز بين التركيز الداخلي مرتفع والتركيز الخارجي مرتفع منخفض تاع الأش بلس. بالتالي هنا واش غادي يصرى؟ تحدث ظاهرة الميز عبر الكرية المذنبة وتحفز الكرية المذنبة وتعطينا ATP. إذا ضرورة ماذا؟ ضرورة وجود فرق في تركيز الأش بلس على ماذا؟ على جانبي غشاء الكويس، بحيث أن التركيز الداخلي أعلى من الخارج. هذا الشرط الثالث. الشرط الرابع، إذا جينا هنا ودرنا ثقوب إضافية يخرج معها الأش بلس، وبالتالي لا يتوقف تشكيل ATP، يتوقف تشكيل الATP. ما الإجابة الآن؟ أنا ما نقولش بلي الأش بلس ما خرجش عبر الكرية المذنبة، خطأ، خرج عبر الكرية المذنبة ولكن بتركيز أو بميز ضعيف. لأن علاه توسعت المنافذ، زادت المنافذ، معناتها الضغط انقص. على من الضغط انقص؟ على الكريات المذنبة. نقصان الضغط على الكريات المذنبة يجعلها غير قابلة للتحفيز. معناتها الآن لازم ضغط معين باش تحفز، لما نقص الضغط أصبحت غير قابلة للتحفيز. على هذا الأساس لازم هذا سلامة غشاء الكويس. إذا هنا الشرط لازم يكون عندنا سلامة غشاء الكويس. إذا هذه أهم المعطيات الخاصة حول شروط تشكيل الATP، حول شروط تشكيل الATP. نجون الآن للسؤال الموالي، السؤال رقم 6. السؤال رقم 6 يبين فكرة مهمة دائما نتكرر في التمارين الخاصة بالتركيب الضوئي. واش هي الفكرة هذه؟ السؤال 6 واش قال؟ قال عند إضافة مادة الديسيامي. الديسيامي هي عبارة عن مادة تمنع انتقال الإلكترونات من PS2 إلى PS1، فنسجل توقف انطلاق الأكسجين. فسر ذلك، يحبس انطلاق الأكسجين. علاش توقف انطلاق الأكسجين؟ معناتها إذا جينا لغشاء الكويس، إذا جينا لغشاء الكويس بالشكل هذا وعندنا الكرية المذنبة وعندنا نظام ضوئي PS2 PS1 وعندنا نواة إلكترونات T1 T2 T3 T فتحة 1 T فتحة 2. مادة الديسيامي تجي هنا. إذا مادة تجي مانيش عارف على مستوى T1 و T2 T3، المهم هي مادة تمنع انتقال الإلكترونات منين؟ من PS2 إلى PS1. علاه انتقل لما توقف انتقال الإلكترونات توقف انطلاق الأكسجين؟ لماذا؟ رغم أن المستقبل كاين، نات بي بليس موجود، الحشوة موجودة، علاه الضوء موجود،
على ما مشات الأمور؟ أننا ذكرنا في الحصة السابقة أن من شروط الأكسدة الضوئية للبي اس 2 أو البي اس 1 لازم شروط. واش هي هذه الشروط؟ أن البي اس 2 باش يفقد إلكتروناته بفعل الضوء لازم يضمن لها بلي كاين مستقبل إلكترونات، لازم واحد يدير الإلكترونات تاعها. إذا لم يوجد مستقبل إلكترونات يستحيل أن البي اس 2 يفقد. مجدد الإلكترونات ما يحتاجش البي اس 2. علاه ما يحتاجش البي اس 2؟ لأن لديه الأنزيم المحلل للماء. راه عنده الأنزيم المحلل للماء تابع له، لأن من المعقد الأنزيمي والبروتيني تاع البي اس 2 وجود أنزيم محلل للماء، وهذا ما كانش البي اس 1. أما البي اس 1 شنو لازم له؟ لازم له معطي أو مجدد إلكترونات، خلاص؟ ولازم له كذلك مستقبل إلكترونات، لازم له شرطين اثنين. لما وقفنا بمادة الديسيامين التفاصيل هذه حبسنا حركة الإلكترونات. الإلكترون هذا مستحيل في البي اس 2 ما كانش اللي يدي إلكتروناته، باش لازم يديها شكون البي اس 1، وراه كاين حاجز بين البي اس 1 والبي اس 2. مادام ما يقدرش الإلكترونات من البي اس 2 يروحوا للبي اس 1، إذا لا تتم الأكسدة الضوئية للبي اس 2. إذا لم يتم الأكسدة الضوئية للبي اس 2 آلية لا تتم الأكسدة الضوئية للبي اس 1، ولا يتم إرجاع الناط بي بلس، ولا تتوفر شروط ماذا؟ المرحلة الكيمو ضوئية الضرورية لتفاعلات مرحلة الكيموحيوية، ويتوقف تثبيت سي او 2. أنا اللي يهمني الآن على الأكسجين ما انطلقش، أن البي اس 2 لم يتأكسد. عدم أكسدة البي اس 2 تمنع تحفيز الأنزيم المحلل للماء، وبالتالي لا يتم التحلل الضوئي للماء. على الأساس عند وجود مانع لانتقال الإلكترونات من البي اس 2 إلى بي اس 1 يتوقف انطلاق الأكسجين لعدم حدوث تفاعلات المرحلة الكيمو ضوئية، ما يمنع التحلل الضوئي للماء وانطلاق ماذا؟ الأكسجين. إذا بالنسبة لنا الآن عدم وجود حركية الإلكترونات على طول السلسلة التركيبية الضوئية يعيق ويمنع الأكسدة الضوئية للبي اس 2 أو البي اس 1. ما يمنع التحلل الضوئي للماء، ما يمنع انطلاق الأكسجين، لأن الأكسجين المنطلق مصدره التحلل الضوئي للماء. ننتهي الآن من الإجابة عن أسئلة المجموعة الثانية من سلسلة الأسئلة الشائعة عن وحدة التركيب الضوئي، ولنا تتمة مع مجموعة أخرى في الحصص المقبلة. وإلى ذلك الحين أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى